السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير، هانيين، اموركم بخير؟ معكم اخوكم حمزة من قناة حمزة ستيب. هذا ان شاء الله غادي نطرقوا لواحد المعلومة اللي هي البيكسل ديال واتساب. كما كتعرفوا كاملين بان بنادم فاش كيدير trafic ال website ديالو، كيو كان كيو شوبيفاي، كيربط البيكسل ديالو باش يحسن من الحملة الاعلانية ديالو، حيت البيكسل هو اللي كيخلي ميتا تعرف الناس اللي شراو والناس اللي ما شراوش والناس اللي غير دخلوا وخرجوا، باش تعطيه الناس اللي شراو وتعرف شكون هما ال audience اللي خاصين لهذا ال produit هذا. هادشي كاين، هادشي عارفينه كاملين، ولكن بزاف ديال الناس في les stores ما كيجيبوش ليهم les sales، المبيعات، لذلك كيتجهوا للواتساب وكيبقاو يكونفيرميو على شكل appel. وهنا ما كيعرفوش بان الواتساب حتى هو خاصهم يديروا ليه بحال البيكسل اللي يقدر يخلي ميتا تعرف شكون اللي شرا من عندهم وشكون اللي ما شراش، حيت الا ما داروش هذه القضية غادي يبقى يصيفط لهم غير الناس اللي كليكاو، وهذوك اللي ما كليكاو تما بنادم غيكون كيكليكي وما كيشريش، يا اما على حسب الثمن، يا اما على حسب هو اصلا ماشي intéressé بزاف، يا اما غير هو غير بغى يحفظ هذيك النمرة عنده تبقى عنده ولا احتاجها شي مرة، فهمتي؟ وانت ما كتعطيش الميطا ديك ال data باش تعرف شكون اللي شرا، باش تبقى تجيب لك دوك الناس اللي كيشريو، ماشي غير تبقى تخسر فلوسك على الناس اللي غير كيدخلوا يسولوا بلا ما يشريو، فهمتي؟ وهادشي اللي غادي نطرقوا عليه ان شاء الله، كيفاش تولي تخلي ميتا تعرف هادوك الناس اللي شراو من عندك باش تحسن لك الحملة الاعلانية ديالك ولاو يجيوك المبيعات بزاف في النهار. وهذا الاخوان هو ال groupe ديال الواتساب اللي منظمينه حنا الدراري بيناتنا ديال ال e-commerce، فيه غير ال value، ما كاين لا اشهار لا حتى حاجة، فيه غير تتحط المشكل ديالك، الدراري كيجاوبوك، التفاعل فيه تبارك الله خيالي. وكنحاولوا ما امكن غادي نبقى عندنا واحد الخطوة، هي ان هاد القناة هادي غنوصلوها فوق 50 مشترك باش نوليو نحلو جوج المرات لايفات في السيمانة. ال live الاول غيطلعوا فيه الدراري اللي عندهم شي مشكل، غنحاولوا نحلوه معاهم، وغنجيب دراري ناضيين لا من ناحية تيك توك Ads، لا من ناحية جوجل Ads، لا من ناحية فيسبوك ميتا، وغادي نحلوا معاهم المشكل في ال live الاول. وال live الثاني غادي يطلعوا نفس الدراري في البداية باش نشوفوا واش تحل معاهم المشكل ولا لا، ومن موراها نطلعوا ناس جداد عاوتاني. وهذا هو الهدف ديالنا ان شاء الله. غادي نخلي لكم الفيديو علاش درت هذا الشيء كامل فابور، حيت وقع ليا واحد المشكل في جوجل، ولقيت اثمنه خيالية، ما عرفتش، تيطلبوا منك 50000 60000 على قبل mute في 5 دقائق. غنخلي لكم الفيديو هو هذا الاخوان، راه شارح فيه كلشي اللي بيتفرج فيه علاش درنا هاد القضية ديال ال live، جوج لايفات في السيمانة. ويلا نبداو الدراري الشرح، مرحبا بكم. اول حاجة الدراري غادي نجيو ندخل ال account ديالك، نجي ندخل ال account ديالك هكا ياك، كنجيو لهنا لل settings، هنا في تسجيل هاد زعما my store، كتشوف ال account ديالك كتدخل ليه. المهم فاش كتدخل ليه الاخوان كتلقى بحال تلقى ال users، كتلقى account، لا كتنزل حتى ال data source، كتنزل ال data source هنا مجموعة احداث تحويل بلا اتصال، ثالثة كتكليكي عليها كيطلع لك هاد ال page هادي، كتطلع لك هاد ال page هادي الاخوان ياك. راه نتوما ما عمركم، الا كنتو مازال ما عمركم درتو شي data source راه غادي يطلع لكم خاوية. كتجيو لهنا كديروا هاد addition، غتطلع لكم خاوية، اما غتلقاو هاد addition نتوما هنا الوسط حيت باقي ما عندكمش، ولا كنتو فايتين دايرين شي data تجيو تديروا add addition، كتسميها باش ما بغيتي، سميها مثلا use، مثلا نسميوها حنا use بحال ما هكا واحد، وهنا تدير على الوصف باش تعقل عليها، كدير تالي صافي. هنا كيعطيوك من BM اللي بغيت تعطيه الصلاحية ديال سميتو، كتختار ال BM بحال ما هكا صافي، كدير التالي. وقالك هنا تم حفظ المعلومات، agree اتفاق، كتعطي الصلاحية لراسك الوصول بالكل، صلاحية الوصول كلشي كتعطي لل user هنا هكا صافي. تم إنشاء مجموعة الأحداث بلا اتصال بحال ما هكا، دير تم. واحد الشيء هي غتظهر معانا هنا في هادو ديال كما كتشوف، هي ظهرت معانا، هي هادي اللي صايبنا، هي السمية use واحد صافي. غادي نجيو دابا الاخوان، غادي تجي لهنا فتح مدير الاحداث، من بعد ما تفتح مدير الاحداث، تجي لهاد مجموعة البيانات. هنا كما كتشوفها ما كتلقى جميع les sources لي تجي لهنا، كتلقى جميع les sources اللي درتي. صافي، كتجي لهنا تحميل الاحداث، تدير تحميل الاحداث. هنا ها انت كما كتشوف هنا تحميل الاحداث بلا اتصال، يمكنك التحويل بلا اتصال. خاص الصيغة ديال الملف في ال Excel تكون الاخوان بال CSV، وانا غادي نوريكم اش من CSV، حيت كاينين شي ربعه الخيارات في ال Excel ديال CSV. وكتحط الملف هنا، تقول لك هنا خاصو يكون تتضمن الوقت، الرقم ديال العنوان، الوقت والرقم ديال الهاتف، الاسم ديال الشخص، هنا الزمان، هنا الوقت، هنا اشنو، واش purchase، واش شراء، واش عميل محتمل، باش يعرفوا اشنو. المهم نمشيو دابا نوجدوا الملف ديال ال Excel. هنا الاخوان ال currency، زعما العمله، شي حوايج الاخوان اللي ما غيتبدلوش تخليهم كما هما، اللي هما ال country الاخوان المغرب، l'âge لا l'âge يتبدل، ال event time تخليوه purchase كما مكتوب هنا الاخوان، ال value غيتبدل بشحال شرا، حيت جربت الدرهم ما تقبلش، خاصكم ضروري تخليو الدولار. درنا 17 في ال value. هاد القضية هادي ديال الرقم ديال الهاتف كيتكتب بواحد الطريقة اللي خاطئه. الا جيتي اخويا وكتبتي زائد 212 الرمز ديال البلد ديالك، وجيتي درتي 6 مثلا 64 مثلا 2 4 باقي 2، وجيتي درتي اخويا entrée، كما كتشوف شنو الرقم كيولي مكتوب، شتيه؟ بالعكس، خاصك اخويا تجي لهنا لهاد général وتجي لهنا ودير texte، هاد ال texte عاد باش تكتب. فاش غتكتب دابا ب texte كما هكا، وغتجي دير 6 مثلا هكا 2 4 6 8 هكا، دخل، كما كتشوفها الرقم ديال الهاتف مكتوب بال plus، بالرمز ديال البلد، بكلشي. المهم هذه معلومة الدراري اللي ما عرفتش، اللي زعما لا يوقع فيها شي واحد. ثاني حاجة الاخوان هي la date. الاخوان هنا ما تكتبوش الاخوان، حيت شحال مرة وقعت فيها في الاول، هي هنا في 2026 ما تكتبش 2026، كتب غير 26/7 مثلا la date، وكتب 11 ولا داكشي اللي بغيتي، ودير slash ما بيناتهم. صافي، هادو هما جوج ملاحظات الاخوان اللي وقعت فيهم انا ولقيت ليهم الحل. صافي، غنديو الاخوان، كدير نديو لهنا ال files، كدير save as، كتجي لهنا غادي نديرو هكا ناشو test الاخوان فاش كنت كنتيستي. صافي، غنجيو ناخدو مثلا نديرو 13، نسميوه 13. هنا في type الاخوان غاديو لهنا، كما كتشوفوا كاين ها هي ال CSV الاولى، ال CSV الثانيه، كاين ال CSV الثالثه، وكاينه حتى الرابعه. وحده فيهم الاخوان ما خدامه من هادو. ال CSV اللي ديروها الخوت هي هادي comma delimited. صافي، وكدير save. هنا كما كتشوفوا الاخوان راه تحفظ معنا بالصيغه ديال ال CSV. غدير yes، وغادي نمشيو دابا باش نديرو ليه ال download. هنا في سميتو ها هو، كما كتشوفوا هنا فينا هو، ها هو 13. غديرو open، تحطو هنا. صافي، وكتجي لهنا التالي تعيين. نجيو لهنا الاخوان، كتشوف كلشي مقري مزيان، ال phone هو هذاك، ال file هو هذاك، كلشي، l'âge هو هذاك. غادي نجيو الاخوان لهنا ال time. ال time هنا اخوان غادي تشد تدخل لهنا ديال التوقيت هنا، وكتحدد ليه بانه حنا باش يعرف يقرا. حنا كيفاش كاتبينو اليوم، الشهر، السنه، ماشي. وكتجي لهنا الاخوان التوقيت، كتكتب تاع المغرب GMT S عريضة 01:0.0.0. هي ديال الاخوان هي غتطلع لكم افريكا كازابلانكا. راه دايرين كما كتشوف السنة، الشهر، اليوم، السنة، الشهر، اليوم. ها هي السنة، الشهر، اليوم. كما كتشوف هي تقرات معنا ال date بالتاريخ ديال بالتوقيت ديال المغرب كذا، بالتوقيت ديال المغرب. كنجيو كنديرو موافق. هنا الفئة كتختار بأن purchase، زعما أنه كذا، وصافي. وكتجي اخويا كدير التالي. فاش كتجي كدير التالي: مراجعة النتائج، التحميل، لقد تحققنا من ستة من الصفوف في ملفك، إذا قبول جوج من الأحداث. هادي انت كما كتشوف، هاد الصفوف هادو اللي كانوا ستة سبعة، هادو راه ما عمرناهمش. كما كتشوف راه غير جوج اللي عمرناهم. تم قبول جوج من الصفوف من الأحداث الأقرب. صافي، كتزيد دير بدء التحميل وكتسنى، وها هو كيتيليشارجا معاك تم. صافي، باش كتزيد تأكد كتجي لينا للسجل، لينا هنا غادي تلقاهم معاك، هما بالتاريخ ديال اليوم 16 في الشهر مع 3، هي هذيك تمت. وهكا الاخوان كتقدر ما تعرف شكون الناس اللي شراو من عندك من خلال الحملة الاعلانية اللي قايم دابا بالتشغيل ديالها، وكتطابقها مع هاد الناس هادو، وكتشوف شكون هما الناس اللي شراو من عندك باش تولي تعطيك الناس اللي مزيان. وكنصحكم الاخوان هاد القضية ديروها جوج المرات في السيمانة اللي كاين. الاخوان، كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا. اي حاجة ما عرفتوهاش في هذا الفيديو هذا، ال groupe ديال الواتساب كما راه نخلي لكم في الوصف، نخلي لكم في التعاليق، دوزوا الواتساب سولوا، ما عليا غير نجاوبكم عليه. خلي معاك شي follow باش تستافد ديما من الجديد، وتشاو تشاو.